Salam alaikum شباب وصبايا كيفنا اليوم. Maintenant on va prendre une nouvelle leçon بالinformatique pour cette semaine اللي هو les unités de mesure en informatique. Les unités de mesure en informatique. كلنا بنعرف انه نحن عنا unité de mesure بحياتنا اليومية العادية، عنا المتر، عنا الكيلومتر، عنا جرام، عنا الكيلوغرام، كمان نفس الشيء عنا بالانفورماتيك unité de mesure. حنشوفهم بهذا الدرس. حنشوف جنراليتي شو هن unité de mesure، حنتعرف على لو بيت، على الاوكتي، كيلو اوكتي، ميجا اوكتي اي جيجا اوكتي، حنشوف الاوردر دي غراندeur اي ستوكاج. On commence par généralité. يعني شو يعني généralité؟ يعني en général شو هي l'unité de mesure. Il est très utile de connaître les unités de mesure utilisées en informatique. Les unités de mesure sont utilisées en informatique pour quantifier la taille de la mémoire d'un dispositif numérique, par exemple l'ordinateur, blader numérique, etc. L'espace utilisé sur un disque dur, une clé USB, la taille d'un fichier, d'un répertoire ou autre. يعني مفيد كتير نحن نعرف الunité de mesure بنستعملهم بالانفورماتيك. نحن أخذنا بالدرس الماضي حكينا عن الميموار والتيب دي ميموار. أوكي، اليوم حشوف شو هن unité de mesure. شو نحن الميموار إلا بنخزن عليها فيشيه، بنخزن عليها شو ما كان النوع اللي مخزن عليه له كاباسيتي معينة. هيدي الكاباسيتي أكيد بده يكون عندها unité de mesure. أوكي، يعني مثلا تصير ديسك دير بدنا نعرف شو هو الاسباس اتيليزابل، شو قديش المساحة، يعني قديش اخدين مساحة من هيدا الديسك دير. اليو اس بي مثلا نحن بنسمع بحياتنا كتير، مثلا عندي يو اس بي 4 جيجا. اوكي، بدنا نشوف هيدي قديش اخدي مساحة في قلبها. لو بيت حنبلش اول شي مع البيت. اول unité de mesure هي حنشوفها لو بيت. Le bit est le plus petit élément ou unité d'information utilisé en informatique. أصغر élément مستعمله بالinformatique هو le bit. اوكي، عندي إذن le bit هي le plus petit élément ou unité d'information utilisé en informatique. Le terme bit, notre TB, est la contraction du mot anglais binary digit. يعني هي اختصار لهذه الكلمة، بس بدنا نركز على شغلة كتير مهمة. بيت نحن بنسمع كتير بالبايت، 4 جيجا بايت، 8 جيجا بايت، سامعين كتير بالبايت، بس أبدا ما البايت ما بتشبه البيت. يعني في فرق كتير بين البيت والبايت، يعني ما بدنا نخلط بيناتهم. attention, on parlera ici du bit. يعني هون انتبهوا كتير، احنا عم نحكي عن البيت et non pas بايت. البايت بالانجلي، البايت هي كلمة انجلي بالفرنسي يعني شو معناتها اوكتي. اوكي، يعني البايت هي ان بايت ايجال ان اوكتي، يعني مش خاصة بالبيت ابدا. اوكي، alors que notre langage est fait، لغتنا نحن لحياتنا، اللغة اللي بنحكيها est constituée à partir d'un alphabet comporte 26 lettres، بينما les langages informatiques ne comprennent que 2 éléments، نهمني 0 et 1. بنسميها نحن langage binaire. اوكي، يعني ما فيها مثلا نحن عنا بالالفابيتيك A B C D E F etc. بينما باللانجاج انفورماتيك ما في الا 2 éléments اللي هن 0 et 1. En conséquence, un bit ne peut prendre que la valeur 0 ou 1. اوكي، يعني البيت ما حيقدر ياخد الا 0 و 1. 2 بيت 0 1 مثلا 1 0 0 0 1 1. 3 بيت 4 بيت 5 بيت حنشوف. اوكي، طيب 8 بيت، انا اذا اخذت 8 بيت représente un octet symbole شو O. Et avec un octet on peut écrire des 156 caractères alphanumériques différents. 8 بيت un octet. 8 بيت يعني معنى رقم مؤلف، نمبر في 8 شيفر. اوكي، بس هالشيفر هن يا 0 يا 1. طيب اذا جمعنا probabilité كم رقم فينا نكتب، كم كاركتير فينا نكتب من خلال هيدي الارقام 256. بينما avec 32 بيت l'ordinateur شوفوا بيافيشي 4 مليار دي كولار. كمان اذا معنا 32 بيت حنكتب 4 مليار كولار ديفيرونت soit bien plus que l'œil humain ne peut t'en distinguer. شوفوا قد يعني اللونجاج بينار قديش نقدر نكتب فيها. مثلا شوفوا لنا ال8 بيت، يعني مثلا اخذت انا هيدا كاركتير 0001
0011 هيدا كاركتر. اوكي ايجال ان اوكتي ايجال ان هيدي الاوكتي ماجسكول. حشوف هلا عندي الاوكتي، كيلو اوكتي، الميجا اوكتي والجيجا اوكتي، حنتعرف عليهم. بالباز الاساسي عندي ان اوكتي ايجال 8 بت. ان اوكتي ايجال شو 8 بت، يعني كل 8 بت حيعملوا لي اوكتي مثل ما حتى حكيت قبل، كل 8 بت حيعملوا اوكتي. طيب ان اوكتي 8 بت، ان بايت ايجال ان اوكتي، لأن مثل ما حكيت لكم بالاتونسيون قبل بالريمارك قلت لكم البايت هي ايجال ان اوكتي. البايت بالانجلي والاوكتي بالفرنسي. اذا ان اوكتي قديش بدها تعطيني احتمالات اذا انا بدي اكتبها؟ اذا الاوكتي هي 8 بت، 8 بت يعني مثلا عندي 1 0 1 عندي 1 0 1 بار اكزومبل لهون. اوكي اذا اخذنا هدول 8 بت اوكي لهون هيدي الانترفال لهون، انا كم بوسيبيليتي كم كاركتير بقدر اكتب فيه؟ حيكون عندي 256 بوسيبيليتي. هلا حشوف بالكومباريزون بين الفرنسي والانجلي. عندي الاوكتي بالفرنسي هي ان اوكتي، بالانجلي شو هي 1 بايت، بالاساسي هي شو 8 بت، لان احنا نرجع هون 8 بت اذا نحولها يعني كل 8 بت 1 بايت ان اوكتي. هون بدنا نعمل تحويل مثلا، اذا عطيتكم بعدين بس خلص هذا الفيديو عطيتكم شي ديفوار كونفرتير، نحول مثلا عندي 8 بت 1 بايت ان اوكتي. الكيلو اوكتي 1 كيلو اوكتي او كيلو اوكتي هي 1 كيلو بايت او كيلو بايت ايجال شو 1024 اوكتي. الميجا اوكتي 1 ميجا اوكتي او 1 ميجا اوكتي كمان هي ميجا بايت و 1 ميجا بايت ايجال مليون. شوفوا هي مليون 48500 مليون 48576 اوكتي. شايفين قدام؟ هلا كلهم حولوهم على الاوكتي، يعني حولنا اول شيء على البيت بعدين صرنا كله الاوكتي. كيلو اوكتي قد ايه بيطلع بالاوكتي، الميجا اوكتي قد ايه هي بالاوكتي، والجيجا اوكتي قد ايه هي بالاوكتي. اوكي هون حتى اذا بدنا نعمل شو نحن تحويل من مثلا الاوكتي للجيجا اوكتي للكيلو اوكتي او بالعكس. هشوف هيدا التابلو كمان هون حاكين عنهم انه عندي الكيلو اوكتي 1 كيلو اوكتي هي 1024 اوكتي، 1 ميجا اوكتي 1024 شو كيلو اوكتي، 1 جيجا اوكتي 1024 ميجا اوكتي، 1 تيرا اوكتي 1024 جيجا اوكتي، 1 بيتا اوكتي 1024 تيرا اوكتي، واخر شيء 1 اكزا اوكتي هي 1024 بيتا اوكتي. اوكي هون عم نعمل بالنسبه لبعضهم كيف بدنا نعمل كونفرسيون نو سامبول والتحويل له. اخر شيء حشوف انا عندي بالدرس اليوم هو اوردر دو غروندير دو ستوكاج. ننتبه هون يمكن تعرفوا مثلا قلنا من الاصغر للاكبر، يعني مثلا اول شيء كيلو اوكتي، كيلو هون عندي مثلا كيلو اوكتي، ميجا اوكتي، جيجا اوكتي، تيرا اوكتي، بيتا اوكتي، اكزا اوكتي. مين اصغر شيء عندي؟ ببلش بالكيلو اوكتي اكبر شيء هي الاكزا اوكتي. مثلا اذا بنحولها لبايت عندي كيلو بايت، عندي جيجا بايت نحن بنستعملهم اكثر شيء مثلا بتليفوناتنا عندنا الكاباسيتي لها بالجيجا بايت. الميجا بايت بنقيس مثلا في الصور اني كم ميجا بايت. هلا هون صرنا بالتيرا والبيتا والاوكتي هدول الكاباسيتي يعني هدول يوتي دي ميزير تري جروند. اذا هون بلشي من البلو بيتي للبلو جروند. حشوف بعد اوردر دو غروندير وستوكاج. مثلا حبلش عندي الديسك دور 200 جيجا اوكتي و جيجا بايت. عندي مثلا سبورت ميكانيك هون عم نعطي ايكيفالون له مثلا 1 ميجا اوكتي هي 1000 كيلو اوكتي. هون بشو بالميكانيك عندي مثلا اي سونغ ام بي 3 بلو مثلا كي 5 مينوت هي بلو 4 ميجا اوكتي. دي في دي قديش بيحمل؟ عندي 4.7 مثلا جيجا اوكتي. عندي السي دي، عندي الديسكات كتير ميجا اوكتي خفيف، يعني الكميه اللي بيحمل الكاباسيتي تبعت الديسكات هي صغيره. والفوتو هي اصغر شيء بتكون كيلو اوكتي وبيان كيلو بايت، يعني بس شيء من الزنيك من الكبير كمان راجعين على الصغير. هون بار اكزومبل عندي ديسك دور، بعدين عندي دي في دي، سي دي، ديسكات، فوتو. اوكي اذا هذا هو درسي اليوم. حكينا عن الانيتي دي ميزير بالانفورماتيك. ان شاء الله بتكونوا فهمتوا وصلت لكم الفكره. ميرسي بور فوتر اتونسيون اي بون شانس.